اخر طلباتكم وشنو هي؟ اخر طلبات انا موراهم يسقم روحو l'entraîneur برك، هذا ما كان. les joueurs ما نهضروش عليهم، ما شاء الله. l'entraîneur يسقم روحو في ال retour هذا ان شاء الله، يقعد راسو يتكاكا كاش يسقم l'équipe يجيريها. عندنا grande équipe بال gardien ب la défense، ونقول لهم ربي يوفقهم ان شاء الله، وهذا العام doublé ان شاء الله. les jeunes تانيك، les jeunes يدعم les jeunes تانيك. نقولوا له يتكل على les jeunes، ما يتكلش على الشيوخه. عندنا les jeunes. اه. les jeunes شوف باش les jeunes كيما مسوسه، بن حوا. ايه كاع des jeunes. منزله، زقران، هادو كاع ملاح. ملاح. كيما حنقولوا les jeunes باش تطلع، باش كيما حنقولوا تكون équipe les jeunes، وعندك هادو جاب هادو الكبار هادو ملاح، تسمى كيما حنقولوا يزيدوا كيما حنقولوا يتاقلموا معاهم، كيما حنقولوا les jeunes هادو يتاقلموا مع هاد الكبار كيما حنقولوا. وعندنا entraîneur عندنا، يخليوه يخدم، ما يديروش لا مازال ما بداش ال championnat هذا. لا الحمد لله، كيما حنقولوا الحمد لله عندنا équipe وعندنا جمهور كيما طلبات شعبهم يقولوا نجمه ثانية على التريكون. ان شاء الله، ان شاء الله حنا عندنا équipe وحنا رانا معاه كيما حنقولوا حنا، surtout باب الواد. باب الواد هي كيما حنقولوا القلب تاع كيما حنقولوا المولوديه. تحيا مولوديه. مولوديه كيما حنقولوا في المليحه وفي الدنيا، كيما حنقولوا حنا نحبوا. جيبوها ذهبية سكار، جيبوها ذهبية سكارة في العديه. هذا واش قعدت لهم المولوديه، ومولوديه شعبية من اللي كيما حنقولوا من بكري. ما يجيش يقول لي كدا، شوف في كلش كيما حنقولوا في المجاهدين، في الاخر، في التراث، في كلش تاريخ. ما يجيش يقول لي انتم ما كان والو. دارت كيما حنقولوا ابطال والاخر كيما حنقولوا شو surtout في السبعينات، كيما حنقولوا جبهة التحرير الوطني الاخر اسمه كاع. ما نقولوش غير مولوديه كاين، بصح كيما حنقولوا هو مولوديه هي كيما حنقولوا 80% هي كيما حنقولوا l'équipe تاعها كيما حنقولوا تاع الاخر. وين تروحي في العالمية ما يقوليش كدا، وين تروحي تصيبي مولوديه، والحمد لله وحنا رانا معاهم. من عينيهم، هذا ما كان، هم حابين ياكلونا بعينيهم. ال deuxième سكارة في العديان. ان شاء الله، ان شاء الله. تحيا مولوديه، تحيا مولوديه.